اتاي، اهم حاجه. الا نسيتي داخل الخلا، واخا يقول لك اتاي راه صيني زعما وكذا، اتاي صيني تيصيفطوا لينا، ولكن ما عندهمش هما اتاي. tenue ديال المنتخب تفكروا به المغرب، tenue ديال المنتخب ضروري. الماء قولوا عشاب وصافي. السلام خوتي خواتاتي، جيت نعاود لكم اليوم كيفاش جات الطريق ديالي من بكين حتى l'université ديالي. المهم بالنسبة مني كيفاش قطعت ال train وداكشي، لقيت واحد المشاكل بزاف بالنسبة للغه، حيت ما كيدويش ب l'anglais كاع صافي. وحاولت وما كانش عندي حتى la connexion باش نقدر ندير translation باش نقدر نتحاور معاهم. لقيت بزاف ديال المشاكل صراحة مع شنو، ولكن لقيت شنو زعما واحد الشعب اللي ظريف بزاف، اللي زعما عاوني ديال بصح عاون، واخا ما كيعرفش هو اللغة وما كيعرف ما كيفهمكش انت شنو باغي، ولكن عاونوني ال maximum، كيعاونوك ال maximum. كاين اللي كيشرب معاك كاع البوالز كذا، يعني ما كيخلي فهمتي، ما يعني ما كيخسروش من جهتهم مع les foreigners كاملين، ماشي غير المغاربة زعما. المهم les foreigners من ما كنتي اي دولة كيتعامل معاك واحد المعاملة اللي كتكون ما عمرك، المهم واحد المعاملة اللي جيدة بزاف اللي ما تصورهاش. كتقول زعما بحال المهم كيتعامل معاك كتقول بلي راه فهمتي كيدير هادشي على بانه باغي شي مقابل، واخا هو ما باغي المقابل لا والو تيتعاونوا معاك. المهم بالنسبة اليوم وصلت l'université ديالي اول نهار، وبغيت نوريكم كيفاش نبارطاجي معكم اليوم ونبارطاجي معكم ال packaging اللي جايب، ال package اللي جايب معايا، زعما الحوايج اللي تحتاجو الدراري في الشينوا هنايا. المهم خديت بزاف des informations قبل ما نجي هنايا الشينوا، خديت des informations مع الدراري اللي عندهم تجربه قدام هما في الشينوا، وقالوا لي شنو خصني نجيب معايا وشنو ما خصنيش نجيب معايا. المهم خليكم معايا، غادي نوريكم دابا غنفتح les valises ديالي وغنوريكم كاع داكشي اللي جايب معايا، ونوريكم ال room ديالي كاملة شنو فيها وكيفاش لقيتها والحالة ديالها. المهم خليكم معايا الدراري. المهم غنبداو بالشنطه الاولى، هي الشنطة الصغيرة اللي كتكون فيها 8 كيلو، ولكن ما فيهاش فيها 8 كيلو. نشوفو شنو فيها. الصغيرة هذه ديال واحد الجاكيطه، كاينه صلايه اللي مهمة اللي ما تقدروا ما تلقاوهاش، صلايه ضروري. هذه فوطه ديال الوجه تقدر تجيبها تقدر ما تجيبهاش. المهم هادو شي حوايج، هادشي اهم حاجة. الا نسيتي داخل الخلا، واخا يقول لك اتاي راه صيني زعما وكذا، اتاي صيني تيصيفطوا لينا، ولكن ما عندهمش هما اتاي هنايا. اتاي فرماج حتى هو ضروري، فرماج راه غالي هنايا، فرماج من الضروريات. هذا فلور رمضان جاي، هادي حب رشاد، هادو اللي بغى يزيد سميتو بقى حساب ضروري من هاد الحلويات. حلوة عاوتاني هنا، كاينه الحلوة تفكروا بها البلاد، تفكروا بها المغرب. كاينه الحلوة، الحلوة والماكله، الحوايج والو. هادي سبديت ال basket ضروري مع زيد ال basket. المهم سبديت ندير لكم ان شاء الله شي فيديو على ال basket وال terrain اللي كيفاش دايرين. صافي هادو حوايج. المهم هادو فرماج الراعي الرسمي. هادو خبز ديال الباكوس، اغلب الخبز هنا حرام، حتى الطوست حرام. دابا حنا جينا هنا وشحال سنة ما بقينا الخبز لا والو، ولكن راه كنسيرشيو كيفاش نقدروا زعما نطيبوا الخبز العجين. المهم خليكم معايا في الباليزات الثانيين. كوبي next valise 23 كيلو. حوايج، حيد الحوايج هما الاولين، شوفوا شنو كاين. بقينا مازال ما جبناش. على بيبول الذكريات، طاجين. بالنسبة للطاجين، الطاجين قالوا لي الدراري ما يخدمش هنايا. بالنسبة للطاجين اللي بغى يجي من المغرب يشوف l'inox، الطاجين يكون ثقيل، اما الطاجينات الخفاف راه ما كيخدموش هنايا. وحتى الطاجين ديال الطين ما تيخدمش، خاصك دير واحد الحديدة تشريها باش تقدر تخدم بها. المهم نشوفوا شنو جبنا معنا. المهم حيد الحوايج هما الاولين باش يبقى داكشي. زيت العود من اهم الحوايج، زيت العود، العسل الحر، العطريه. العطريه ما كايناش، العطريه قليله. كاينه الملحة، كاين الزار، كاين كمون، ولكن التحميره راه ما كايناش. هنايا جايب معايا العطريه، الزبيب، جايب معايا الحلبة، جايب معايا زعما اي حاجة تخصني، زعما شي حاجة نقدر ندير زعما دوا حتى هي جايبه معايا. زيت العود ضروري، زيت العود مهم. هنا جبنا معنا الدواء، الدواء تا هو ما تنساوش. بالنسبة للدواء هنايا راه الا بغيتي الا بغيتي ولا شي حاجة، راه الا مشيتي لل pharmacien خصك ضروري دي معاك ورقة من عند الطبيب. الا ما ديتيش معاك ورقة من عند الطبيب راه ما غاديش يعطيوك الدواء ضروري. يعني بنادم يحيد الفيطه والحرارة، يجيب معاه الدواء ديال البرد، الدواء ديال السخانه، الدواء، المهم الدواء ديال السخانه. لا جاتك السخانه الله يحفظ، لا تجرحتي ولا شي حاجه، المهم يكون عندك بعدا باش تعدل. وما تنساوش البوماده الصفراء. ذلك كل شنو كاين هنا؟ كاين قهوة هاواي. هاواي راه كتصاوب المغرب، ما كتصاوبش هنا. ليس لي هاواي، جيب معاه تا هو هاواي باش يتصاوب. ما يجيبش معاه بزاف، المهم يجيبها وحده باش. المهم هنا كما كتشوفوا الاعشاب، الزعتر، الاعشاب تا هما تينفعوا. صافي، هنا شوية بينوات، هنا اعشاب. انا براسي مازال ما عرفتش الاعشاب اللي دايرة لي الوالده، ولكن المهم هذا اتاي حتى النعناع جايبو مجفف بما نبقى النعناع هنا ان شاء الله. شوفوا هذا ال côté هذا، هادشي كاين عندهم هنا. صراحة جيت متقلبي، ولكن قالوا لي الدراري ملي جيت هنا لقيتهم كاينين، يعني تقدر تجي حتى هنا وتشري بحال هادشي. ولا بغيتي تجيب معاك جيب معاك التمر. التمر شي حاجة مهمة، تا هو التمر تا هو مهم. كاين هنا النعناع، الزعتر، عاوتاني هنا كاينه العطريه، تحميره، حب رشاد، خرقوم، ضروري هادشي، ضروري ضروري من العطريه، فرماج الطون بالزيت، الطون تا هو تحطو عليه. ضامة البنة تا هي كاينه، ضامة البنة هنا وكيجي مع ضامة البنة، ما تقدر تعرف غتحتاجها ان شاء الله، تقدر تحتاجها. صافي، وهنا كاين الحوايج. المهم نخليكم هانتوما كيما شفتوا كاين هنا غير الطون بموات. هادشي راه غادي يتسالى، ماشي ما غيتسالاش، ولكن بنادم غير كيحيد زعما غير بين ما يتادابا هنا وصافي. المهم خليكم معايا وانا نحل لكم ان شاء الله الفاليزه الاخرى ونوريكم لهم كيفاش. المهم هذه هي الفاليزه الاخرى، خليكم معايا. بالنسبة للحوايج حاولوا ما تكثروش منهم، جيبوا معكم غير الماكله. الماكله هي المهمة، الماكله. حتى هنايا هنا غيكون اغلبية الحوايج. هنا كاين شوية بيموات، غير بيموات هذا. شنو الفرق؟ نيدو الحليب تا هو غالي. جبت نيدو بودر ولكن درتو غير في ميكا مع كاين سطل، كان غيشد لينا espace كبير. المهم الا قدرتي كيفاش، الا كانت عندك فاليز كبيرة جيب معاك سطل، حيت راه كيبقى ديما باش ما يحتاج. هنا كيقول لك بلي زعما بلي الحليب تيقدر يخسر الا بقى في الميكا، خصو ضروري يبقى في شي حاجة اللي تكون مسدودة. انا يلاه غادي ندبر لي على شي boîte فين غنقدر شي بواطه بحال هكا. يلاه شريت واحد البواطه، ها هي، شريت لي واحد البواطي باش نقدر نديرو فيها باش ما يخسرش. المهم نكملوا معنا نشوفوا هادشي شنو كاين هنا. زعما باقي كنكتشف واش ما عقلناش. الدواء مهم، الدواء ضروري من الضروريات. tenue ديال المنتخب تفكروا به المغرب، tenue ديال المنتخب ضروري. شنو كاين فوق خاصك تجيب معاك؟ شنو كاين؟ التمر تا هو كيما يورينا كاين التمر، ولكن التمر كان المهم كاين التمر هنا، راه كاين التمر، ولكن المهم بنادم يجيب معاه، من الاحسن يجيب معاه بزاف، فهمتي، باش غادي ما يتادابطا ويبدا يقلب في les applications عارف سميتو. من المهم من الضروري عاوتاني يجيب معاك فوقيه اي حوايج تقليديه، حيت كيديروا des activités في les universités، يعني كيطلبوا منك انك تعرف زعما الثقافة ديالك. يعني ما يمكنش تمشي لهم انت ما جايش معاك تزيد زعما شنو وتقول زعما غادي نمشي حتى الشينوا وغادي نقدر نشري فوقيه وداكشي. اللهم تجيبو معاك من الاحسن، حيت صعيب باش تلقى هنايا. وجيب معاك بلغه، جيب معاك ها هي بلغه، حتى بلغه تيجيبها معايا. صافي هادشي اللي كاين. المهم خليكم معايا كندور. هنا كاين غير الحوايج، حوايج حوايج. المهم نشوف الضيف الاخرى شنو فيها، شنو جبنا معانا. الزيت العود، الزيت العود مهم، جايب معايا بالزيت، زيت العود صراحة كيتشي كيعجبني وما كاينش هنايا. جايب معايا امنو، امنو تا هو ضروري حيت ما كاينش هنا. المهم داكشي جيب معاك انت داكشي اللي كيعجبك، كل واحد شنو يقدر يجي معاه. كاين اللي كيعز عليه امنو، كاين اللي ما كياكلش امنو، اللي ما يعزش عليه امنو غيقدر يجي في بلاصتو العسل، يجي في بلاصتو شي. المهم غنجي نعاود عاوتاني شنو جاي معايا اخرى، الزعتر، الحليب، جايب معايا مخينزه على وديت السخانه، الماء ورد، قولوا عشاب وصافي، عشاب وصافي هادشي اللي كاين. جايب معايا الريحة، الريحة حتى هي من الضروريات اللي خصكم تجيبوها معاكم، حيت الريحة هنايا ما كايناش. من الاحسن تجيب ريحه اللي عزيز عليك تجيب معاك من المغرب، حيت الريحة ما غاديش تقدر. ما تقدرش تاخذ ديك space زعما كبيرة في la valise ديالك. اللهم تجي معاك ريحه وتبقى مهني. وملي تكون غادي طالع الطياره، من الاحسن ما تطلعش معاك 900 مليلتر من الماء ولا من الريحة ولا اي حاجة اللي كاين. 900 مليلتر اللي عندك فيها. بالنسبة للدواء، هذا الدواء وشنو اخر؟ صافي الدواء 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 الدواء، اتاي من الضروريات. اتاي كنعتبر من الضروريات، حيت اي مغربي تيموت على شي حاجة سميتها اتاي، غيجي هنا ما غيلقاش اتاي غادي غيحقد. جاي معايا القرفه حتى هي، قولوا جميع العطريه كاينه عطار. جايبين معنا هادو ديال الزعفران، هذا المسك، هذه pommade ديال العين، هذا dentifrice. المهم هادشي كامل هو اللي جبنا. ودابا غادي نوريكم اليوم كيفاش دايرة، كيفاش بقيت الحالة ديال البلاكارات. البلاكار هو هذا ديالي، هذا البلاكار ديال ال roommate ديالي. المهم غنوريكم ان شاء الله des valises غنحطهم الفوق ونشوفوا ونعرف نوريكم اليوم كيفاش دايرة. المهم خليكم معنا. هذا الاثار ديال الصباغه، معايا نص هو البيوت الصباغه، كاين اللي دارت لنا هادو. نحيدو بعدا هاد الزبل من هنا. صافي هانتوما هادشي لقيناه موسخ شوية، مع كانت الغبرة هنا وكانوا كيصلحوا، دخلت الغبرة هنايا. حنا نمسحو هادشي، دايرين لنا علاقات في البلاكار. المهم بلاكار مزيان بعدا الواحد، كله بلاكار ديالو. انا نوريهم ميش كله بلاكارو. وهنا المهم هادي هي الحالة ديال ال room، حالة يرثى لها، ولكن من بعد غنوريكم كيفاش غادي نقادو ونرجعو. المهم كيعطيوكم عطلة، ما كاينش الفراش، كتشري الفراش لاصق بالنسبة للمخدة وسميتو خصنا نشريوه. المهم هادي هي سميتو، عندنا clima هنايا صافي. وهنا عندنا لافابوات، كل لافابو ديالو صافي. وهنايا عندنا ال douche، douche و toilette intégrée، هادشي اللي كاين. المهم الخوت دابا كما كتشوفوا سالينا الترتيب ديال ال room ديالي وال roommate. المهم هانتوما كتشوفوا بحال هكا ولات ال room. اجيو معايا نوريكم شنو درت في البلاكار ديالي. هنايا درت pharmacie فوق الطابق العلوي، درنا شوية ديال الحوايج، المهم رتبناها، واخا هادشي مازال غنعاودو نرتبوه صافي. خديت واحد العلاقات، علقت الحوايج ديالي هنا. هنا لتحت درت supermarché مغربي فيه كلشي تقريبا، بما نلقاو l'équivalent ديال هادشي ان شاء الله صافي. هنا راه كاين بيراب، هنا حطينا البواز فوق حطيناهم صافي. المهم شنو بقى نوريكم بالنسبة هنا، حطينا طب البديل، طب الاعشاب، حطينا هنا مخينزه، داكشي كامل اللي كيخص بحال هكا في المغرب. المهم مخينزه، كاين هنايا حب رشاد، شنو كاين اخر عاوتاني هنايا، اجي معايا نشوفو. حطينا هنايا العطريه، العطريه المهم حتى التحميره ما كايناش هنايا، جبت بها بالزيت. حطينا هنا عاوتاني قرنفل، هذاك قرنفل الزبيب. المهم هادشي ما كاين بما نلقاو ان شاء الله باذن الله. المهم جبناه معنا، اجي معايا خويا نخليو نشوفو هاد الكورس شنو فيه. حطينا هنا الزيوت والعسل، العسل الحر كلشي. المهم هنا كاين المهم شوية الخبز ديال الطاقوس، غادي ما نلقاو بديل ان شاء الله. حطينا هنا شوية ديال السقاطه كما كتشوفوا، واخا ما غاديش ما نكملوهاش سيمانه غادي تكمل، ولكن انا نتوما كما كتشوفوا. المهم الخوت حنا وصلنا لنهاية ديال الفيديو دابا. الى عجبكم ما تنساوش ديروا subscribe و like، ونشوفوا ان شاء الله في شي فيديو جديد، ونزيد نعرفكم اكثر ان شاء الله على الشيء. خلي نطلق نطلق باش نقطع ولا نقلب. السلام خوتي، السلام خواتاتي. المهم جيت اليوم نعاود لكم كيفاش وصلت من بكين حتى l'université ديالي. انت شوفي يلاه شوف. السلام خوتي خواتاتي. من لا شي فاهم. زيد شويه. كيتلصق هادشي.